حضرة الزعلان بيش مزعلك؟ انا المداريك اكثر من هلك، تجرح وتقسي وشغل تستحملك. شوية خل احكي، الحكي مو كله لك. بحظك وبختك قلت لك يوم لا، من عرفتك صرت خيط بمغزل. المشكلة اللي تعزه يتعزز عليك، والتصير وياه سهل يستسهلك. بس علي متعصب ووجهك ثقيل، السفن غرقت لو حريق بمعملك. زين اعرفك غرتك بعض الوجوه، الشياطين تجي بهيئة ملك. يجوز ما مثل وابالغ بالكلام، الظاهر انت تقدر اللي يستغفلك. انا لا اتاخر بموعد عليك، ولا اتركك تنتظر لا بهذلك. هذا طبعك ما تحب الروح بيك، وركض تركض ركض عليك.